عسلامة، مرحبا بكم في نهار جديد ودبارة جديدة. قبل رمضان خديت فلفل وصورته معاكم وحطيته تقريبا دقيقة في الماء، خرجته من ال congélateur نتاعي باش ذاب الثلج نتاعو. هنا باش نعملوا دبارتنا بطريقة يعني مختلفة. نحن مساسين نعملوا الفلفل يعني يكون أخضر، ناخذوه نغسلوه نحيوا له الراس نتاعو ونحشيوه بنته باللحم المفروم، نحطوه يستقطر هكا في الكسكاس. يلزم يستقطر بالباهي من الماء نتاعو. وبالنسبة للحشو نتاع الفلفل نتاعنا، عندنا لحم مفروم، عندي تقريبا ارطل، عندنا فلفل احمر، ملح، نعناع شايح، فلفل اكحل، كركم، تابل وكرويه، راس بصل، وبالطبيعه ما ننساوش الثوم. هنا عندنا كمية من الزيت، نحطوا البصل ونخليه البصل نتاعنا يتقلى، يتقلى حتى هو. تابل وكرويه، فلفل احمر، كركم، رشه فلفل اكحل، نعناع، ولهنا عندنا نعناع الشايح. بالنسبة لشوربه الصدر نستحقوا تنجموا تعملوها باللحم مفروم، كعابر اللحم مفروم ونربيوهم في الشوربة نتاعنا. نجموا نعملوها حتى بالقديد، نجموا نعملوا فيها حتى شوية لحم، ونجموا نعملوها شوربة حتى هكايا عاديه. انا نتفكر قبل وقتها ماماتي اللي ياخذ هواء حتى في كسرونه صغيرة تطيبها له، وسبحان الله خاطر بصراحة اهل خير واهل بركة كي طيبوا شوربة هذية ويبدا انسان هكا ماخذ هواء وياكلها ويغطي على روحه، من غدوه الحين يصبح يعني لاباس عليه. لهنا في شوربة الصدر باش نرمي البنادق اللي حضرناهم مع بعضنا، باش نرمي ناخذ كعبات نرميهم في الاخر. بالنسبة للمقادير عندنا راس بصل، ثوم، هريسه عربي، مغرفه طماطم، عندنا ليمون مخلل وكعبات كبار. لهنا عندنا تقريبا 100 جرام سميد، ما بين 4 5 مغارف سميد. هنا عندنا متوسط، نجموا تعملوا حتى الخشين كان المتوفر عندكم. نعناع، ملح، فلفل احمر، فلفل اكحل، تابل وكرويه وشوية كركم. وهنا باش نحط منها الفلفل اللي حضرناه مع بعضنا، فلفل بر العبيد. الهريسه العربي طولها شوية ماء سخون، نحطه في الفحات. كان النعناع نخليوه في الاخر. فلفل احمر، حطينا فلفل اكحل، شوية تابل وكرويه، شوية كركم نتاعي انا مفوحتهم. مانيش نعمل برشا ملح، باش نعمل رشه بركة ويرجع لكم ليكم انتم. نمرقوها تقريبا بإترا ماء، تعمل غلوه نتاعها. وقت اللي تبدا تغلي وقتها نحطوا السميد. جبن مرحي نحط منه شوية. لهنا عندي فروماج اسمه ايمنتيل، الجواندوات نتاعنا ونحاولوا نعجنوه الفلفل نتاعنا ونحشيوه. المهم ما نرصوهوش برشا باش ما يتحلش معانا في القلايه. فرينه، نغطسو الفلفل نتاعنا هنا في الفرينة ونحطوه يتقلى. نحطو الزدر لهنا ونحركو. نعملو الثوم ورشة النعناع ورشة الزيتونة. نحطو مغرفة وشوية طماطم، شوية هريسة عربي، فلفل أحمر، كركم، تابل وكروية، فلفل أكحل، رشة ملح، ونمرقوها بكويس ماء. حطينا الثوم الزيتونة من فوق ونسكروا عليها. ولهنا خليت اللحم مفروم اللي بقى لنا، زدتو بطاطا مسموطة، عظمة، جبن مرحي، وعملتهم للبريك. ما بقى كان نقولكم شهية طيبة وبسلامة.